السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير معكم الدرس ديال القبية أو بالمصطلح المغربي أو جاكيت أو قميص رياضي. إذا لا طاي اللي غادي نعمل هي طاي 38، يعني ديال لا مانكين رقيقة وضعيفة وسبور. إذا غادي نحتاج مترو و16 ديال التوب مونطوني. هو فيه في الأصل كيكون رولو، يعني بحال مزود كما نقولوا بالمغربيه، يعني ما مشقوقش من هنا وما مشقوقش من هنا. اذا في العرض ديالو كيكون فيه 2 متر، وباش كنخدموا بزاف لي فيتمون سبور، يعني الملابس الرياضيه. اذا غادي ناخذ التوب ديالي، غادي نعملو عليه هكذا. على بالكم بان هنا راه ما مفتوحش ومن هنا اوسي ما مفتوحش. اذا هنا غادي نستخلص باذن الله لي مونش، من هنا غادي نستخدم الجسد ديالي، وهذا اللي شاد غادي نستعمل به الكابيش. اذا 116 116 سنتيم بلس زائد 2 سنتيم على 2 هي 4، يعني وراي مطاطي على هذا الشكل هذا. اذا لي كوت ها هما فصلتهم، شفتهم ديال لي بواني بحال هادو. كان عندي تريكو قصير وصوبتو ورديتو، درت هاد لي مونطوني شريتهم في الصيف موان شير، شريت قد هكذا رخيص باطل، وحتى في تبيع الشتا دابا البرد. اذا والاديداس فيرور باش نغلف. اذا انا اغلبيه ديالي ما كنستعملش الفيرور ديال الحيوانات، يعني هذا صبتو الجوطيه وشديتو فتقتو في واحد بتيت جاكيت وحتى في التبيع. اذا فريك سانتيتيك موجود في الاسواق عندنا في المغرب. غادي نحتاجو كراي او ستيلو والماتيريال باش كنخدمو ديما. اذا بلا ما نطول عليكم توكلوا على، خديت التوب ديالي هكذا بهذا الشكل، قلبتو عملت هكذا، خديت المسافه اللي عندي كبيره في الجسم ديالي، اما البسه او الصدر. اذا نحاول اذا مثلا عندي في الصدر 28 وهي اللي غادي نخرج بها في الفاسان بالباسان. نشوف 28، اذا عندي كافي 30 سنتيم. اذا عندي الطول الاصلي هو 66 سنتيم. غادي ناخذ عندي هنايا دي ديفو لحقاش هذا شريتو غوسيكلاج، يعني شياطه ديالتو. غادي نخلي واحد السنتيم هنا، واحد نحيد هاد لي ديفو اللي عندي في التوب اللي هما هكذا. اذا من هنا غادي نبدا، غادي نعمل ها 60 ديالي 60 سنتيم زائد 2 سنتيم 2 سنتيمتر دو بلس لا فالور لا كوتور اجوتي. ça veut dire ما معنى، يعني ضفت 2 سنتيم على هذا الشكل باش ملي نخيط الكتاب غادي ينقص ليا سنتيم، ولتحت سنتيم. الباندا غادي نعمل فيها 6 سنتيم بلس 1 سنتيمتر ديالها على حسب الباندا اللي غادي تكون لتحت لي كوت. هيا فصلتها. اذا فيها 6 سنتيمتر، غادي ندير 7 سنتيمتر، هي غادي يكون فيها 7 سنتيمتر حتى هي سيركلي على هذا الحجم هكذا، وغادي نقص فيها داكشي اللي بغيت كما تشوفوا. هي سيركلي دائريه 7 سنتيم هي 14 سنتيمتر لحقاش مطويه على 2. اذا ناخذ الماتيريال ديالي، او قائم الزاويه على حسب هاد المثلث. جادور ال كنحب هذيك ال نخدم بها يعني، ومازال غادي نصوب تي زوينه. هذوك الادوات الهندسه اللي كنا كنخدموا بهم زمان. اذا بعد ما حددت الطول ديالي غادي نشدو بلي زيبينغ باش ما يتحرك ليا الشتو.
اذا اشنو غادي نعمل؟ اول حاجه غادي نحط الكتاف ديالي عندي فيهم 42 مقسومه على 2 هي 21 سنتيم من هنا لهنا. ما غاديش نضيف سنتيم د الخياطه لانه مطاطي بغيتو يكون سبور. هوتور دو بواترين علو الصدر 22. دورة الصدر 27 زائد سنتيم هي 28. العدد اللي عندي هنا هو اللي ندير هنايا 28. وندخل بهذا الشكل هذا على هذا الشكل. إذن هذا الشكل هذا على هذا هكذا. ناخذ المقص ديالي هذا سامجين تقريبا. إذا عندي هنايا قلنا 21 ما شفت لا فالور د الخياطة. هنايا في الطوق في العنق في الرقبة غادي ندخل ب 8 سنتيمتر اوتوماتيكمون. عندها هي في لا لوجيك ديالها، يعني ملي قسمت عطاتني في الكول 6.6. إذا 6.6 انا غادي ندير لها 8 سنتيمتر لاسباب باش يدخل ليها الكابيشو ويكون كبير الكابيشو باش يدخل في الراس. اذا 8 سنتيم ونهبط ب 2 سنتيمتر. واخا ديروا انا التوب على 4 باش نستخلص الخلف ثم نستخلص الامام. اذا هنا القاعده راكم عارفينها كنهبطوا 3 سنتيمتر. اذا فينا هو علو الصدر هو هذا. اذا في هذه المنطقه هذه غادي نجيب بيركو ديالي مألوفه عندكم بزاف كثير كثير كثير. اذا على شكل ملابس رياضيه. نشوف هنايا اذا عندي 19 غادي ندير عندي 20 غادي ندير 19. ملي كنوصل لهاد القنات هادو ما نبالغش ندخل في هاد التوب هنايا لان غادي نحتاجو. نحاول نقطعو بحال هكذا. اذا باش تكون الصوره واضحه ديال هذا معزول غادي نعزلوه باش نديرو له العمليه ديالنا لوبيراسيون ديالنا. اذا اللي عندي هنايا في الصدر هو اللي يكون عندي هنايا عندي 27 تكون عندي هنا 27 نيشان خرجت لي 27 باش نحيد سنتيم من هنا سنتيم من هنا تبقى لي 25 بالنسبه للبنيته. اذا ما بقى لنا الامام. دي 14 فيو. البنات عارفين باننا نقصنا هنايا البنات والولاد سمحوا لي عرفتوا باننا نقصنا 2 سنتيمتر ديجا. شفتوا 2 سنتيمتر انا غادي نهبط من هنا لهنايا ب 10 سنتيمتر. ديما كنقول لكم كنقلبوا على اننا يكون لنا واسع هذا باش يعطينا قبيه كبيره قب كبير. اذا عندي في الميليو هنايا غادي نوضع العلامه ديال الميليو قبل من الخياطه راكم عارفينها. بالنسبه للبنات اللي كيتفرجوا فيا ديما اللي كيشوفوا لي فيديو ديالي ديما غادي نشوف هذه المسافه دابا هذا على 2 هذا 2 وهذا 2 بمعنى غادي نشد هكذا. اذا لقيت من هنا لهنا 16 سنتيمتر ناقص واحد هي 15 سنتيمتر. غادي نشد 15 سنتيمتر ديالي من هنا لهنايا لقيت 25 ناقص سنتيم هي 24. غادي نزيد نحفر شويه باش تولي عندي في المجموع 52.
ونزيد نحفر سنتيم اخر وغادي تولي عندي واسع الكل. باش الاسباب هو الكابيش باش يدخل ليا. السبب ديالي باش زدت وسعت هو القب ديالي. دابا راه صدقت داخل هنايا ب9 سنتيمتر، واللي يسرى على الامام بالنسبه لهنايا يسرى على الخلف، ولا غادي يولي لك ديفو كبير غير مرغوب فيه. داك الجران العنق اللي كنجرو في الجلابه تيكون الخلف صغير والامام كبير بالنسبه لهذا الخط اللي قلت لكم. هذا البنات ملاحظه، هادشي اللي كاين هنا في الخلف يكون هنايا كما بغا يكون. غير هاد المسافه ضروري تكون كيف. اذا الى لاحظتوا عندي لي زيبول ولاو صغار، الا كلينا سنتيم من هنا وكلينا سنتيم من هنا غادي يتجر القب. اذا الطريقه يعني معروفه. واخا غادي نشد هذا البنات باش ندير فيه بوش كونغورو. اذا هذا باش نطراسي فيه بوش كونغورو. اذا غادي نهز الخلف ديالي هذا. اذا الخلف انتهينا منه. اذا لاحظوا معايا على هذا الشكل اللي قلبت على هذا الشكل هذا، بغيت نعمل له بوش كونغورو. بوش كونغورو كيجي زويون، نجيب كونغورو كيجي متول ورائع. بغيتو كبير 22 سنتيم هيا باش طلعت. اذا البنات طلعنا ب 22 سنتيم من هنا لهنايا. واخا هنايا غادي ندخل ب 13 سنتيمتر باش يجيني كبير شويه. اذا من هنا لهنا دخلت ب 13 سنتيمتر. لاحظوا معايا مزيان. دورة الجيب بغيت فيها يعني تكون عندي شويه واسعه باش يدخلوا ليا اليدين ديالي. اذا غادي نشد على هذا الشكل هنايا. نعمل البنات ما نجمتش بها هكذا، يعني ما صدقلياش، ما عرفتش ما حاجه. عندنا البيلوكي اللي كنبغي نزعمكم، شفتوا نفس الشيء اللي خرج ليا هنايا، لان البصمه د اليد كتبقى فريده من نوعها ما شاء الله. اذا البنات غادي نبقى ندير له هكذا باش غادي نطابيه فوق الاخر باش يعطيني الجيب ديالي. اذا غادي نرجع للامام ديالي اللي كنا كنناقشوه وغادي نبقى فيه. اذا قلنا هذا هو البوش كونغورو على هذا الشكل، وهذا الشكل هذا في الدوره ديالو درت فين يدخل ليا الجيب واخترت العدد اللي بغيت هنايا. اذا غادي ناخذ الثوب بهذه الطريقه، راه كنت شرحتها واحد العام في لي فيديو اللي تم محضر عليهم دارها في اليوتيوب. اذا غادي نحطو على اثنان هذا الشكل وما يكونش الثوب معكوس ليا، يعني فصلتها هكذا ونفصلوها هكذا، لا غادي نتبع داكشي اللي كاين تمايا. الا لاحظتوا في الجماليه ديال هذا المونطوني كيترولها بوحدو. اذا غادي ناخذ الامام ديالي على هذا الشكل كما تشوفوا. اذا عندنا هنايا غادي ناخذ ستيلو، وهاد البلاصه غادي تقطع الا درت ستيلو. ايوا الا ما بغاش يتحيد دو ليون. اذا هنا غادي يتغطى.
اذا على هذا الشكل هذا وهذا الشكل اللي صرا هنايا يصرا في هذا. غادي نشد بهذه الطريقه. نحيد البوش كونبورو ديالي على هذا الشكل. اذا كيبقى ليا في الطول ديالي. اذا سنتيم اللي غادي تإليمينا من الخياطه، انا تنحى من الخياطه سنتيم، وغادي نشوف هنايا ونحط على هذا الشكل هذا البوش ديالي. اذا هذا هو الامام ديالي، غادي تحط عليه هذا على هذا الشكل. واخا مازال ما بديتش في الخياطه، غير نحاول نشرح للاخوات اللي هما بالنسبه لهم مبتدئات. اذا غادي يجيني الميليو مع الميليو باش غادي نخيطو بهذا الشكل هذا على هذا الشكل. اذا الجيب حتى نبغي نخيطو، غادي نشرحو لكم. ندير الوسط هنايا، راه درت الوسط مع الوسط ديالي. اذا انتهيت من هذا الامر. القب وقع لي عطب في الكاميرا وفصلت الدوبلور ديالو وكل شيء، يعني على هذا الشكل هذا. درت فيه من هنا لهنا 39 ودرت هنايا 30 على هذا الشكل 30. والمسافه اللي عندنا هنايا هي قدر الرقبه 26 اللي قلت لكم قبيلات. ودورته وهبطت من هنا لهنايا ب 30 سنتيمتر، ثم درت بالمقص ديالي عملت هذه الطريقه. اذا كنعطى الكاميرا وخديت لي مونش ديالي في اثناء التصوير، كنت كنصور ووقع لنا المسائل. اذا لا مونش راه درتها وعاودتها ودرتها وعاودتها. اذا درنا الكابيش ديالنا، درنا الامام ديالنا مع الجيب، ودرنا الخلف ديالنا. اذا بقاو لنا لي زاكسيسوار ديالنا هما هادو اللي غادي نخدموا. اذا ما بقى لنا الا نتوكلوا على الله ونديروا الخياطه. اذا الى اللقاء حتى الحلقه القادمه ان شاء الله د الخياطه. اذا كنعتذر بالنسبه لي مونشو والكابيش، راه درتهم بليزير فوا في لاشين ديالي، لان خدينا من لاشين ديالي من القناه ديالي خدينا كمدرسه بالنسبه للمبتدئات وبعض الاخوات اللي هما كيفهموا شويه في الخياطه. اذا ما نطولش عليكم، الى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله ديال الخياطه. وكنشكركم جزيل الشكر على جميع التعاليق ديالكم الجميله. اذا الى اللقاء.